دونك قلنا كاين عندنا بالنسبه ultra court terme كيكونوا les deux facteurs sont constants. Court terme, le facteur capital est constant et le facteur travail est variable. Long terme, les deux facteurs sont variables avec technologie constante. Ultra long terme, les deux facteurs sont variables et la technologie est variable. Donc, بالنسبة لهاد ultra court terme, donc la fonction de production كتكون بحال هاد الشكل. La fonction de production كتساوي f les L K هكذا، ولكن هاد ال K كيكونوا كونستون ثابتين، يعني ان الفونكسيون دو برودكسيون كتساوي واحد العدد الفا، كتساوي غير عدد ثابت. بالنسبه للكور تيرم الفاكتور كابيتال كيكون كونستون، الفاكتور ترافاي اي فاريابل، يعني لونتربريز كتغير في النومغ ديال لي ترافايور ديالها، في العمال تتزيد فيهم، ولكن الكابيتال كيبقى ثابت. علاش الكابيتال كيبقى ثابت؟ لان كور تيرم لونتربريز ما عندهاش الامكانيه باش دير لانفستيسمون، حيت الا بغيتي تزيد دي ماشين جداد ولا دي زيكيبمون جداد ولا دي زوزين جداد خصك انفستيسمون. دونك لونتربريز ما كتقدرش دير هكا كور تيرم، داكشي علاش الفاكتور كابيتال كيبقى كونستون. دونك هنايا الفونكسيون دو برودكسيون كتكون دايره بحال هذا الشكل، اف لي ال K avec L qui est constant, avec هذا كيكون constant. دونك هذه كتساوي اش لا فونكسيون دو برودكسيون كتساوي واحد العدد الفا ثابته فوا اف لي ال. بالنسبه لون تيرم لي دو فاكتور كيكونوا فاريابل، غير التكنولوجي ديال لونتربريز، يعني التكنيك اللي كدير بها الكومبينيزون اونتر لي انبوت كتبقى ثابته. دونك لا فونكسيون دو برودكسيون كيكون لو دي فاكتور سون فاريابل، يعني كتكون دايره بحال هكا اف لي ال كا، اف لي ال كا هكا دايره. دونك بالنسبه للالترا لون تيرم، بالنسبه للالترا لون تيرم هنايا لو دو فاكتور سون فاريابل اي لا تكنولوجي شونج، يعني لونتربريز كتغير هاد التكنولوجي ديالها، يعني كتكون تخدم بواحد الكومبينيزون، واحد الطريقه باش كدير الكومبينيزون كتبدل، يعني باغ اكزومبل كتغير هاد كي كتولي مثلا كتغير اف كتولي كتخدم مثلا بالجي، جي واحد لا فورم جديده، يعني مثلا هكا ال كا. باغ اكزومبل لونتربريز كانت كتخدم بحال هكا لا فونكسيون دو برودكسيون ديالها كانت مثلا ال كا ال فوا كا هكا كدير. دونك ultra long terme كتغير لا فونكسيون، كتولي مثلا كتخدم بحال الطريقه، مثلا ال اس 2 كا راه دارت شونجمون ديال التكنيك. دابا الا كنا مثلا في كور تيرم هاد كا كيبقى ثابت وكيبقى يزيدوا غير ال، كنا في لون تيرم كيبقى يغيروا هذا وهذا بجوج. اما في الترا لون تيرم كيبدلوا التكنولوجي ديالهم، كيوليو يخدموا ب ال اس 2 كا. دونك هادو هما سميتو. دونك دابا بالنسبه لهاد الشابيتر ديال الفونكسيون دو برودكسيون، شابيتر 1 هذا فونكسيون دو برودكسيون اللي قلنا، دونك غيكون فيه دو بارتي. بارتي 1 غتكون ديال دونك بارتي 1 دونك بارتي 1 غتكون l'analyse de court terme و البارتي 2 l'analyse de long terme. بالنسبه ultra court terme و ultra long terme هادو ما كيتخدموش. دونك بارتي 1 هي l'analyse de court terme، يعني ندرسوا لا فونكسيون دو برودكسيون دو court terme. قلنا الفاكتور كابيتال كيبقى كونستون، فاكتور ترافاي كيتغير. دونك هنايا هنا كاينين دي تيرم خصنا نشرحوهم. اول تيرم هو لا برودكتيفيتي توتال، لا برودكتيفيتي توتال كنرمزوا لها بي تي. سي كوا لا برودكتيفيتي توتال؟ هو اي لو نيفو global de la production procurée par l'utilisation des facteurs de production. Donc
دونك هذه هي لا برودكتيفيتي توتال، يعني داك النيفو ديال لا برودكسيون جلوبال اللي كتحصل عليه لونتربريز الا استعملت واحد لي فاكتور دو برودكسيون. مثلا استعملت عدد من العمال وعدد من لي ماشين، حصلت على واحد لا برودكسيون توتال، نقولها هذه هي لا برودكتيفيتي توتال. دونك دابا نشوفوا دوزيام terme اللي هو la productivité moyen. La productivité moyen. La productivité moyenne. Donc la productivité moyenne اللي كنرمزوا لها PLM. Donc شنو la productivité moyen؟ هو داك niveau de production unitaire. Productivité moyen. شنو هو la productivité moyen؟ هو la production d'une unité de facteur travail. يعني واحد العامل شحال كيعطينا في الانتاجيه. وكيفاش كتحسب لا productivité moyen؟ la productivité moyen كتساوي la productivité totale مقسومه على L. باغ اكزومبل عندنا واحد لا productivité totale ديال مثلا باغ اكزومبل ديال ال كتساوي ديال 4 العمال كتساوي باغ اكزومبل 40. دونك بغينا نحسبوا لا برودكتيفيتي موين ديالها، يعني كل عامل دابا هاد العمال بربعه عطاونا واحد الانتاجيه ديال 40. انتاجيه 40 حنا بغينا نحصلوا نعرفوا عامل واحد شحال عطانا. دونك كنشدوا لا برودكتيفيتي توتال ديال 40 كنقسموها على 4 دونك كتعطينا 10. دونك لا برودكتيفيتي موين 10. الترم الثالث هو لا productivité marginale. C'est quoi la productivité marginale? La productivité marginale كنكتبوها P donc P est majuscule. Donc la productivité marginale هو le niveau de production de la dernière unité de travail utilisé. يعني اخر عامل شحال عطاني ديال الانتاجيه، ولا هذيك لا برودكسيون سيبليمونتير ديال اونيتي سيبليمونتير، واحد العامل اضافي شحال عطانا في الانتاجيه. باغ اكزومبل لا برودكتيفيتي توتال مثلا هذه نيت. دونك لا برودكتيفيتي توتال مثلا ديال 4 العمال كتعطينا هذا. جينا حسبنا ثاني لا برودكتيفيتي توتال ديال ال كتساوي مثلا 5 كتعطينا مثلا 60. يعني داك العامل الاضافي اللي زدناه شحال زاد لينا؟ داك العامل الاضافي زاد لينا 20. دونك لا برودكتيفيتي مارجينال كتساوي 20. كيفاش نديرو؟ كنشدو 60 ناقص 40. دونك العلاقه كيفاش كنخدمو بلا فارياسيون، اما كنخدمو لا فارياسيون ولا كنخدمو بالديريفي. دونك الطريقه باش كنخدموها، دونك بالنسبه لا برودكتيفيتي مارجينال كتساوي la variation ديال la productivité totale. La productivité totale هي la fonction de production كيلو مقسومه على la variation de L. يعني مثلا هنا كنشدو 60 ناقص 40 مقسوم على 5 على ناقص 4، ولا بالديريفي la productivité marginale bien sûr de L كتساوي هي الديريفي ديال la fonction de production هي الديريفي هاد الرمز هذا بارابور ال. دونك هنا كنخدموا بيان سور لا برودكتيفيتي مارجينال دو فاكتور ترافاي حيت هو لي فاريابل. دونك هاد الشيء الاول. ان شاء الله نكمل لكم هاد الشيء بإيبيزود الثاني اللي عندي فيه اكزرسيس خاص بهاد الشيء دابا اللي درنا، يعني نشوف لكم طابلو كيفاش كنخدموه بالنسبه لهذا، وحتى بالنسبه للكا ديال فونكسيون.